رغم أنها مادة التصميم الداخلي وكان تخصصها بالجامعة مختلف تماماً، اكتشفت الشغف اللي فيها ونمته. حبها لتفاصيل التصميم وذوقها انقلت لنا إياه لما فتحت أول معرض لها متخصص بالإكسسوارات المنزلية. مقابلتنا اليوم مع المصممة رنا المجحم. رنا، أنت من بين كل اللي راح نقابلهم بدايتها مختلفة جداً، والحين راح يعرفون ليش. قولي لي شنو بداية رنا وشنو درستي وشلون بديتي؟ أنا تماماً مختلفة، يعني دراستي عن الوضع اللي الحين أنا فيه. أوكي. لأن وقت اللي الواحد اشتغل، وقت اللي الواحد أساساً تخصص، ما كان عندك الإدراك حق شنو مواهبك، شنو ميولك. كانت دراستي محاسبة، وبعدين حسيت إن أنا مو بالمجال اللي أنا أفضل هذا. لا، متى قررتي إنه أنا ما بيكون محاسبة؟ أوكي. أنا لازم خلاص أغير الكارير مالي. تقريباً صار لي حول 10 سنين. صار لك 10 سنين؟ إيه، تركت مجال المحاسبة. أوكي، 10 سنين تركت، بس كثر اشتغلتي بالمحاسبة؟ تقريباً 8 سنين. أوكي. إيه. خلال 8 سنين لما تقولين it's time، الحين وقت إني أشوف الشيء اللي فعلاً أعشقه وأحبه. بالفعل. بعد فترة كنا نسوي بيت الوالد، لقيت نفسي وايد حابة مواعيد المهندسين. بعدين قمت أحرص إن أنا ألاقي الأفكار أجمعها، فحسيت إن هذا الوضع ماخذني يعني. بعدين صار إن بأي مناسبة ينعطالي الفرصة إن أنا أشتغل على الديكور أشتغل فيها. أوكي. فصرت أساعد اللي حوالي بالديكور، تسوي بيوتهم هالأشياء. فبعدين صار إنه لا، يعني الدائرة كبرت، وصرت بوضع إنه يعني لا، أنا نبيها مو إنك أنت تساعديننا، نبي إنه يكون الوضع بروفيشنال أكثر. فحسيت إنه لا، خلاص صار الوقت اللي الواحد لازم يمتهنها. شلون نميتي الشيء اللي بدأ كهواية؟ صراحة للأمانة يعني أنا أعتقد إن الديكور ما نخفي يعني جانب الأكاديمي بالموضوع، لكن أنا أعتقد أن السكيلز والقدرة على الخلق من أهم عناصر المصمم. الخيال الواحد يقدر يتخيل هذا المنطقة الفاضية شو راح تصير. بالضبط. لأن مهندس وما عنده قدرة على الخلق، أتوقع أنه ناقص الشيء الكبير على أساس أنه يعبي، على أساس أنه يشتغل ببروجكت. فأنا أكيد أستعين بالمهندسين في مجال الخرائط، لأن أنا ماني أكاديمية. لكن القدرة على أنك تلمين، يعني تاخذين دورات، دائما مطالعة، دائما تحضرين معارض، فأشياء من هالنوع. فعندك تيم يشتغل معاش تشتغلين على مشاريع تصميم. هل اتجهتي للتجاري؟ اشتغلتي بالتجاري؟ أكيد. إيه؟ أول شيء صراحة ما اشتغلت بالتجاري. أوكي. أول شيء كنت بيوت. أوكي. بس بعدين لا، صار الفترة الحين لا كلها يعني صار الشغل بالتجاري شنو أول مشروع تعتبرينه بروفيشنال؟ ما أخذتي كهواية إن قلتي لا خلاص هذا يعتبر مشروع ديزاين كومبليت من ألف إلى الياء رنا سوته؟ أول مشروع شنو كان؟ كان كرك غلام. أوكي. بس كان معاك فريق عشان يقدرين تقومين بهالمشروع كمخططات وغيره؟ كان عندي فريق أستعين فيه. أوكي. مو كنت أنا كشركة يعني قائمة. إيه. لما قررتي تاخذينه كبروفيشنال شنو أول خطوة سويتيها؟ أنا صار عندي شغلتين. أنا بالكويت أحس إن لما كنت أسوي البيوت عندنا نقص كبير بالإكسسوارات. أوكي. يعني سوق الكويت وايد ضعيف بمجال الإكسسوارات، وعندنا محدودية في الاختيارات. فتلاقين بيتك صار يشابه بيت فلانة. فوايد كنت حريصة، وكان عندي يعني كذا وكالة أنا أحب أتعامل معاهم. فقلت يعني وقت اللي جيت أشتغل وأخذ الموضوع أكثر يعني أدفانس، فحبيت إن تصير عندي بعد هم من وكالات أنا أستفيد منها وقت شغلي. خلينا نتكلم لنا أكثر عن شلون معدن ساعدك كمصممة، أو رنا كمصممة ساعد الشغل بالمعدن. هو الأمانة الاثنين ساعدوا بعض، لكن من غير شكل فوتفول على المحل أكثر شيء طبيعي. فاللي يدخل المحل ويشوف الديزاين دائما يسألون إنه منو اللي مسوي، منو الكذي. وجود المكتب بالمحل هم نساعد. صح. وبنفس الوقت اللي أنا قاعدة أشتغل لهم، سواء كانت بيوت أو مشاريع تجارية، هم قاعدة أستعين بالمعدن as a product. فواحد يعني قاعد يمشي مع الثاني. شنو
تعتقدين أهم مشروع قمتي فيه لغاية اليوم اللي تحسين إنه هو لليوم، طبعا إن شاء الله يكون في نجاح أكثر وأكثر، لليوم هو البيك حق شغلك؟ أنا الحين حالياً أعتبر أن أنا قاعدة أشتغل على أهم مشروع. يعني تظل المشاريع التجارية سواء كانت مطاعم وكذي، هاي كلها مشاريع مهمة. لكن أنا الحين قاعدة أشتغل على أوتيل. حلو. فإن شاء الله الله يسهل إن شاء الله. حلو. الأوتيل مشروع جدا كبير، محتاجة إنك تكونين عندك كمصمم، إحنا نكون عندنا الكرياتيف بارت، تصميم، إن نكون مبتكرين، بس عشان نقوم بمشاريع كبيرة مثل هذا لازم يكون عندنا الحس الإداري بعد. صح. شلون قادرة أنت رنا إنك توفقين بين هالشيئين إدارياً حق مشروع بروجكت مانجمنت نفسه؟ يعني ضروري إن الواحد يقعد مع الكاستمر، لأن أتوقع حتى إدارة أوتيل عن أوتيل تفرق. فضروري إن الواحد يقعد مع قسم الإدارة على أساس يتنور. يعني أنا لو مهما أشتغل على الديكور أو أستعين بالمهندس أو أشياء من هالنوع، ما أقدر أعرف الموفمنت داخل الأوتيل شلون صايرة. فصراحة هم فادوني وايد، ويظل يعني الموضوع يعني راجع لهم بأن هم يحددوا لي مساراتهم شلون، عرفتي علي؟ فهذا اللي أنا يعني كنت حريصة أن أنا أقعد معاهم قعدات مطولة على أساس أعرف أن أنا أخدمهم بالموفمنت مالتها. شلون العميل يكون جاهز عشان يقابل رنا حق مشروع تصميم؟ شلون يجهز نفسه؟ شوفي، إذا هي مشروع تجاري، أنت لما تعاملين مع البيوت في ناس عارفين شنو هم يبون، في ناس عارفين سلوكياتهم بالبيت ومدركين لها، لكن في ناس لازم أنت تقعدين معاهم لأن هم مثلا يصير مو تايهين يعني بالستايل ماله، حابين هذا وحابين هذا، والدمج أنا ما أفضله وايد. بلس يعني زيادة على هذا مو مدركين لسلوكياتهم اللي هم حابينها. يعني مثلا تقعدين لازم معاها على أساس تعرفين هي شنو حابة، هي تحب تطبخ ما تحب تطبخ، هالأشياء وايد. يعني مثلا تلاقين مثلا واحدة تحب تطبخ ومستانسة إن هي مطبخها مفتوح وقادرة تشوف اليهال من زاويتها، لكن لما تيجي تبني تستوعب أن هي مثلاً حابة أن تحط كبتات وتحشر الكبت المطبخ كامل. بعدين تستوعب أن هي يعني تنازلت عن نقطة وايد مهمة اللي هي اللايف ستايل مالها. فالواحد ضروري أنه يكون مدرك حق هو سلوكياته شلون صايرة هذا وشنو حاب. رنا، قبل ما ناخذ لفة بالمحل، لأن في وايد زوايا أبي أسمع رايك شلون سويتيها وليش سويتيها، عشان المشاهدين يقدرون ياخذون نصايح شلون يرتبون بيوتهم وزوايا بيوتهم. بس قبل ما نروح ودي أعرف رنا كديزاينر وكصاحبة محل، شلون توفقين بين هالشيئين، خاصة الكرياتيف والناس اللي يصممون يحبون ياخذون كذي بريك عشان يركزون، عشان تبدي تطلع الأفكار. المنتجات والمعارض والمحلات محتاجة وقت صفر، محتاجة إنك تدقين شنو الجديد، لازم حتى يصير عندك تصور شنو السوق محتاج، شنو الديماند اللي موجود. فهذه له إدارة، وبعدين تنسيق المعرض كتصميم، بعدين مقابلة العملاء، بعدين التصميم نفسه وإشراف على شغل التصميم. شلون قادرة إنك توفقين بين هذا كله وبعد كونك بالبداية اللي ما ينظم وقته ما يفتح بزنس أحسن له. يعني ضروري تنظيم الوقت، لأن اللي ينظم الوقت في مجال يعني وقت طويل الواحد ينجز فيه. بلس أنا وايد تعبت على الستاف. يعني أنا يعني أعطيهم الخطوط العريضة وأدخل بالتفاصيل، لكن قادرة أعتمد عليهم. وبالنسبة حق الزباين وكذي مثل ما قلت لك، يعني الواحد مسألة تنظيم الوقت، يعني عرفتي علي، لأن هي يعني مثل ما يقولوا مثل الكيكة، تقسمينها بالطريقة اللي أنت تناسبك على أساس ما في شيء على شيء.